جماعه عدوهم طيب على الاقل. بص يا رجاله، طب يا جماعه عدوا من الناس خلاص، عدوا عدوا ارجعوا ورا يا جماعه. ولا حول ولا قوه. ارجع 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 ما ترجع، خليهم يعدوا. ممكن يا جماعه تسيبوهم؟ لا ما حدش يقف كده يا جماعه. اصبروا يا جدعان يا جماعه. يعني اللي انتوا بتعملوه ده صح يا جماعه؟ عايزين نشتغل يا جماعه، يا بيه يا استاذ. يا جماعة صدق الجو. بس يا رجاله خلاص يا جماعه.